اللي خصك. وهذا عقلتي فاش قلت لك با مال دو جون كيحسب ليه الاور سوجي، هو انني نهضر لك على كره القدم وتمشي انت تهضر لي على الفن التشكيلي. لا، راه ماشي، الا وصلتي لهذا النيفو هذا راه هذا قصه اخرى. لكن انا تنهضر ليك غير ملي كتسحب راسك كتبتي وانت راك ما كتبتيش، ملي كتجي لا سوليسيون تبقى تعاود لي على لو بوين دو فيو ديالك، وانت السي راه تيقراوك عام. واش علاش تيقراوك عام؟ راه البوان دو فيو ديالك حنا باغيينو وتنطالبوا به، ولكن فين تنطالبوا به؟ تنطالبوا به في بلاصتو، يا اما في لو ديرني باراغراف ديال الديفلوبمون، على اساس انك غدير واحد كما تنقولوا اون كيستيون اوفيرت في لا كونكلوزيون، ويا اما هاد لا في بيرسونيل هو اللي كتخصم لنا به لا برودكسيون ديالك باش تجيب النقطه. il faut faire attention s'il vous plaît. دونك رجعنا عاوتاني لان خرجنا على الموضوع، نعاود نبدا من الاول. l'auteur résumé général de l'œuvre. L'auteur narrateur personnage raconte son enfance alors qu'il avait 6 ans, par un va-et-vient entre le point de vue de l'auteur narrateur adulte et l'auteur narrateur enfant. Le lecteur entre dans le monde solitaire du narrateur qui, malgré quelques timides amitiés, ne semble compter comme véritable ami que la boîte à merveilles. En faisant le bilan de son enfance, l'auteur raconte ses journées homicides auprès du frère et de ses condisciples et ses collègues, la maison de Dar Chouafa et les habitudes de ses habitants. Les habitudes, l'ethnographie, les habitudes de ses habitants, ainsi que le souvenir de fierté de sa mère concernant ses origines et son habitude à passer du rire aux larmes, en plus de son art de compter les événements d'une façon qui passionnait son auditoire. كان عندها واحد الطريقه رائعه باش كتعاود القصص ديالها كي فاسوني سون اوديتوار، الناس اللي كيسمعوا ليها غاست فاسوني، وعليها غيقول لنا عندها 22 ans، ولكن بان كتجمع ليها الناس وكيسمعوا ليها كتبان بحال une vieille femme. De par son genre, le récit reste un véritable témoignage autobiographique. L'auteur s'engage à dire la vérité. سمعوا اش غايقول؟ Un véritable témoignage, يعني شهادة حقيقية du vécu de ces personnages. Du vécu de ces personnages. Autobiographie plus plusieurs biographies de ces personnages par la fréquence des noms de quartiers qui constituent une véritable cartographie. Une véritable cartographie géographique. La figure calme du père est mise à rude épreuve dans le marché des bijoux quand il vient en main avec le courtier avant d'acheter les bracelets or et argent à sa femme. Cet incident précède l'annonce de la perte du capital dans le souk des Haïk, ce qui fait basculer le niveau de vie de la famille dans la pauvreté. Après avoir assuré le quotidien de sa famille, le père part aux environs de Fès pour travailler comme moissonneur. Après un mois d'absence, il rentre chez lui pour apprendre le divorce de Moulay Harbi avec sa seconde épouse, la fille du coiffeur, ce qui lui permet d'exprimer son soulagement quant à ce binôme. غنعاود point par point وغنشرح. أول حاجة قلنا l'auteur narrateur personnage كيعاود لنا son enfance alors qu'il avait 6 ans، اللي كانت عنده 6 سنين، par un va-et-vient كيمشي ويجي ما بين deux personnalités، ماشي deux personnages، deux personnalités، فرق. دو بيرسوناج هي ملي كتبداو تقولوا نتوما سيدي محمد وحمد، ملي كنقول لك دو بيرسوناليتي، لا بيرسوناليتي ديال الكاتب والبيرسوناليتي ديال الطفل اللي هما بجوج يقدروا ينتميو لا ميم بيرسون. يعني الا قلنا دو بيرسوناج راه سميتو، ولكن الا قلنا دو بيرسوناليتي كاين لوتور 37 نغات باردون اوتور ادولت 37 ملي قلت لكم حسبنا لاج وحسبنا لا نيسونس وامتى سميتو، هذا يمكن تاكدوا منه. شوفوا امتى كتبات القصه، امتى تولد، ديروا عمليه ناقص وغتلقى و 6 ans ياك. هذه بيرسوناليتي، شخصيه بيرسوناليتي، وهذه حتى هي بيرسوناليتي. اذا درنا هذه زائد هذه ماشي عيب انها تعطينا اون سول بيرسون. بحال اللي قلت لكم راه كاين مرض نفسي، هذا الله يعافينا ويعافيكم، اللي هو مثلا معروف عليه شيزوفرينيا، كيكون نفس لا بيرسون لكن عنده جوج شخصيات. سي نورمال. دونك قلنا entre le point de vue du auteur narrateur enfant et l'auteur narrateur adulte. Le lecteur entre dans le monde solitaire du narrateur
القارئ اللي هو حنا كندخلوا في العالم ديال الوحده ديال الكاتب، اللي مالغري كيلكو تيمي داميتي كما قلنا حتى الصداقات هكذا محتشمه، لو فيريتابل امي ديالو هو لا بواط ميرفي. لوتور راكونت سي جورني مسيد، الكاتب كيعاود لنا يعني الايام ديالو في المسيد، كيعاود لنا لا ميزون الدار الشوافه، كيوصفها لينا شكون هما الناس اللي ساكنين فيها، شنو هما العادات ديالهم، شويه كيوصف لنا ماما لا فيغتي ديالها انها ان ديسوندون دو بروفيت، يعني لي زوريجين ديالها. كيعاود على ماما تيقول ماما يعني كتعاون بواحد الطريقه واعره، عندها كتعاود القصص كتخلي الناس فاسيني كيبغيو يسمعوا ليها. عاود على باباه انه واحد الراجل اللي هو صلب مالغري هاد الصلابه ديالو غادي يتحط تحت المحك فين في السوق ديال لي بيجو، فاش غيبغي يشري لي بيجو لصافام. وهذا الشيء غيسبقوا شنو؟ غيسبقوا انه غيقولوا ليه السي احمد الصفريوي راك باردون السي عبد السلام لو بير احمد الصفريوي فوز افي بيردو فوتر كابيتال، مشى لك راس المال. هذا الشيء اللي غيضطروا شنو؟ اسيوري اول حاجه الكوتيديان دو سا فامي، بحال قلنا غيخلي لهم واحد الشهر ولا شهرين ديال المعيشه، وغيمشي لي زونفيرون دو فاس. عافاكم سوا تقول لي زونفيرون دو فاس سوا تقول لي زونفيرون دو مكناس، راه سي لا ميم شوز، راه المدينات قرابين لبعضياتهم. قلنا اسيوري لهم شهرين، مشى لي زونفيرون ديال فاس ولا ديال مكناس باش يخدم كوم مواسونور، يعني يخدم في الارض، يخدم حصاد واحد لا بيريود باش يجمع شويه الفلوس. شنو قلنا من بعد؟ شنو قلنا من بعد؟ بيان سور غادي يرجع لينا الاب ان شاء الله، وغادي يرجع عنده الكابيتال باش يعاود يلونسي الحياه.